صبحكم الخير. اليوم الخميس 7 أذار مارس. اليوم القمر بعده مرافقنا من برج الحوت المائي، وبعد الأجواء حلوة كتير للأبراج المائية مواليد برج الحوت، السرطان والعقرب. كيف رح بيكون نهارنا؟ نبلش مع برج الحمل.